اهتزت جماعة الخزازرة التابعة لدائرة ابن أحمد الشمالية والمعروفة بمنطقة أمزاب مساء الجمعة على وقع جريمة قتل مروعة راحت ضحيتها شابة ثلاثينية، فيما أصيبت مرافقتها بجروح خطيرة بعد تعرضهما لاعتداء دموي بواسطة السلاح الأبيض على يد مشتبه فيه ينتمي إلى نفس المنطقة، وسط ظروف غامضة لا تزال تفاصيلها غير مكتملة. ووفقا لمصادر محلية، فإن الضحيتين كانتا داخل سيارة خفيفة بالنفوذ الترابي للجماعة بالقرب من مركز ثلاثاء الولاد فيني على الطريق الوطنية رقم 11، حينما دوت صرخات استغاثة بالمكان مما استنفر المرة. وقد تم نقل الشابة المصابة إلى المستشفى في وضع حرج، بينما فارقت رفيقتها الحياة في عين المكان. وقد استنفرت الحادثة مختلف الأجهزة الأمنية، إذ حضر إلى موقع الجريمة قائد سرية الدرك الملكي بسطات وعناصر المركز الترابي لولاد وفريق التشخيص القضائي، إلى جانب ممثل السلطة المحلية بالخزازرة وأفراد الوقاية المدنية، حيث شرع في عملية تمشيط موسعة لجمع الأدلة وفك خيوط الجريمة. وبتعليمات من النيابة العامة لدى محكمة الاستئناف بسطات، جرى نقل جثة الضحية إلى مستودع الأموات بالمستشفى الإقليمي لإخضاعها للتشريح الطبي، فيما باشرت الضابطة القضائية تحقيقا معمقا شمل الاستماع إلى إفادات الشهود والمصابة الناجية بعد استقرار حالتها الصحية، بالإضافة إلى توقيف المشتبه فيه الذي تم تحديد هويته ويخضع حاليا للاستجواب. وفي السياق ذاته، تعيش مدينة ابن أحمد على وقع حالة استنفار أمني متواصل، مع تزايد الشكوك حول تورط الموقوف في سلسلة من جرائم القتل، حيث تشير المعلومات الأولية إلى تسجيل ضحيتين حتى الآن، في انتظار استكمال التحريات للكشف عن كافة تفاصيل هذه القضية التي هزت الرأي العام، والتي أطلقت عليها وسائل الإعلام وصف سفاح ابن أحمد.